صلى الله عليه وسلم. الله لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم ما شاء الله ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون ما شاء الله وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض ما شاء الله وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم ما شاء الله إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم ما شاء الله صدق الله